عليكم الاخوان، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. اذا في الفيديو اللي في الفيديو اللي فات كنا شفنا يعني ديك ترافاي، يعني ديك لوغولاسيون ديال الترافاي وعرفنا منين جبناها. اذا اليوم غادي نكملوا مع البروميير برينسيپ دو لا ثيرموديناميك. اذا قبل ما غادي نبديو غادي يعني نعطيكم واحد القضيه. هاد صبار الاو راه هي لينيرجي انترن، صافي l'énergie interne. صافي مزيان. دابا غادي ناخدو واحد السيستم هو في ليطا 1 ياك، في ليطا 1 وغادي يوقع له واحد الترانسفورماسيون ليطا 2. صافي ليطا 2 وقع له ان ترانسفورماسيون. هذا الترانسفورماسيون صافي في هاد ليطا غادي تكون عندنا فيه واحد لينيرجي يعني او وفي التالي غادي تولي عنده واحد الاو 2. صافي يعني غادي يوقع ان شونجمون د لينيرجي افيك الميليو اكستيريور، يعني يا اما غادي يستقبل واحد لينيرجي يا اما غادي يفقد واحد لينيرجي. صافي يعني دي 2 او دلتا او اللي غادي تساوي لنا لينيرجي في ليطا 2 موان لينيرجي في ليطا 1، يعني او 2 موان او 1. صافي متفقين. وهي نيت شنو كتساوي لنا؟ راه كتساوي لنا هي دبليو بلس كيو. صافي دلتا او هذا هو البرانسيب، البروميير برانسيب د لا ثيرموديناميك هو هذا. صافي متفقين، هو دبليو بلس كيو. مزيان. ومن هذه غادي نقدروا يعني غادي نجبدوا دي دو او اللي كتساوي لنا دي دو دبليو بلس دي دو كو، وهذه هي اللي كنخدموا بها بزاف في لي زيكزيرسيس. صافي عندنا داك الاو راه سي اون فونكسيون ديتا. صافي اذا عندنا كوم E est une fonction d'état, alors d de E c'est un différentiel total exact. d de E est une différentiel total exact. إلا كان ديفيرونسيال توتال اكزاكت يعني دي دو او sur dt dv غادي او كاري ابريسيون يعني atv نايش ايغال دي دو او كاري نايش sur d de v d de t نايش
في تي صافي. هادي عقلوا لي عليها، غادي نحتاجوها. دابا مثلا غادي نعطيك ان سيستيم اوفيرت، نعطيك سيستيم اوفيرت وغادي نقول لك احسب ليا دي دو او. اذا بوغ ان سيستيم اوفيرت راه غادي تبقى، الا كان السيستيم عندنا اوفيرت يعني راه اليا ان شونجمون د لينيرجي وديال لا شالور افيك الميليو اكستيريور. صافي. شنو كنا قلنا؟ يعني ترجع للديفينيسيون ديال سيستيم اوفيرت، يعني سي ان سيستيم كي بو ايشونجي سوا د لينيرجي سوا د لا ماتيير افيك لو ميليو اكستيريور. يعني بوغ ان سيستيم اوفيرت يعني عنده واحد الدلتا دبليو كيشونجيها مع الميليو اكستيريور، وعنده واحد الدلتا كو كيشونجيها مع الميليو اكستيريور. لا فالور ديالها ما نعرفتش، يعني غادي تبقى عندنا هي دلتا في و دلتا كو، يعني دي دو او راه غادي تبقى هي دي دو دبليو بلس دي كو. مزيان. عندنا بوغ ان سيستيم، هذا بوغ ان سيستيم اوفيرت يعني كتبقى العلاقه هي هذه. بوغ ان سيستيم كي فيرمي، حنا شنو كنعرفوا على ان سيستيم كي فيرمي؟ يعني سولمون il change de l'énergie avec le milieu extérieur، يعني ما كاينش ان شونجمون ديال لا ماتيير. صافي. يعني كيشونجي غير لينيرجي. صافي. لينيرجي اللي هي على شكل حراره. يعني غادي تكون عندنا بوغ ان سيستيم فيرمي يعني دي دو في تكون زيرو، على حقاش ما غاديش يكون ان ترانسفورماسيون ديال الماتيير. يعني ما غاديش تكون عندنا حركه بهذا المعنى، ما غاديش تكون عندنا واحد الحركه. يعني الا ما كانش عندنا الحركه يعني الشهر راه ايكالا زيرو، ولكن غادي يكون ان شونجمون د لينيرجي اللي هي على شكل طاقه حراريه. يعني غادي تكون عندها واحد الدلتا كو، يعني هنايا تدي دو او بوغ ان سيستيم فيرمي راه ايكالا دلتا كو. صافي. اذا باغ اكزومبل بوغ ان سيستيم ايزولي، بوغ ان سيستيم ايزولي واش تا كيقول لك؟ كيقول لك اودي هاد سو سيستيم، هذا السيستيم ايزولي il ne peut échanger soit ni de matière ni de l'énergie avec le milieu externe. ما كيشونجي لنا لا حراره يعني لا انرجي اللي هي على شكل طاقه حراريه ولا شغل مع الميليو اكستيريور. يعني دي دو دبليو راه ايكالا زيرو، اي حتى دي دو كو، دي دو كو حتى هي راه ايكالا زيرو. يعني دي دو او بور ان سيستيم ايزولي راه ايكالا زيرو. متفقين؟ مثلا بور ان بور ان سيستيم اللي غادي يكون عندنا ادياباتيك. اذا بور ان سيستيم ادياباتيك شنو كيكون عندنا؟ كتكون عندنا دي دو كو ايكال ا زيرو. صافي. بور ان سيستيم ادياباتيك راه دي دو كو ايكال ا زيرو، وغادي تبقى عنده واحد دي دو دبليو. صافي. يعني دي دو او بور ان سيستيم ادياباتيك راه هي الشغل. صافي. اذا هانتوما عقلوا لي على هادو، عقلوا عليهم وصافي راه باينين. صافي. اذا كنظن انا غادي نحبسوا الفيديو. اذا كنتمنى انكم يعني فهمتوا شي شويه هادشي هذا. اذا في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا ترانسفورماسيون سيكليك. اذا غادي نحبسوا الفيديو دابا.